جاي تسجل ان شاء الله؟ اي والله. نرجع عندك التزام بالموعد الجرعة الثانية. شو اسمه؟ يعني انا هاي حصانه جيدة. باقي؟ ان شاء الله تتاخر يوم يومين مو مشكلة، بس مو اكثر. على مود فترة الحصانة وصحة وسلامه ان شاء الله. تفضل.